اهلا وسهلا بالمشاهدين ديولي، كي دايرين مع الصحيحه؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير؟ ياك هانيين؟ ياك الحمد لله بخير وعلى خير. نتمنى يا ربي الصحيحه ليكم وطولة العمر. عندكم صحيحتكم ما خلى ربي ما عطاكم. اللي عنده صحيحته يقول حمد ربي وشكرته. اللهم لك الحمد. لما كانت عندك الصحه راه ما عندك والو. تقولي ما عنديش هادي، ما عنديش هادي، ما عندي الدار، ما عندي هادي، خاصني هادي، خاصني هادي. اختي تكوني بصحيحتك. حمدي ربي وشكريه. خير يكون عندك عبيد جالسه فيه. تحمدي ربي وتشكري وتكون عندك الخاطر والقانا. قولي اللهم لك الحمد. شحال من واحد عنده كل شيء، دار، طوموبيل، اي حاجه عنده، وما عندوش صحيحته. عنده الفلوس الدنيا وما لاقيش راحه البال، لا مع راسو لا مع وليداتو. لانه عنده الصحيحه والخاطر والقانا والفرحه في دارو مع وليداتو، ويقول الحمد لله والشكر لله. هذه رضا من عند سيد ربي. اما بنادم ما يقول ما عنديش. عندك صحيحتك، عندك كل خير اختي. اليوم اختي جينا نشارك معكم واحد الوصفه ديال الوليدات، واحد الحساسيه ديال الوليدات. اللي عنده وليداتو مرض الله يعمر ربي شافيهم ليه، بيعافيهم يا ربي. في هذا النهار تاع اليوم جيت نهضر لكم على الحساسيه. اللي عند الوليدات عندهم الحساسيه. عندنا هنا العسل الحر. العسل الحر البنات، هذا عسل الحر ماشي ديال السكر، ماشي عسل الحر طبيعي ديال الاعشاب ديال النحل. ها القريعه ديالو، ها هي ملي خويتو راه كانت هادي عامره، كنخليها للدواء. عندي ايترو، كملت نص ايترو وهذا نص ايترو اخر. عندي الوليد عنده الحساسيه، عنده في الصدر، وكنت كنخوض ليه هاد الفانيد. ها هو هاد الفانيد افبريد، كنخوضو ليه كيعطيه ليا الطبيب اللي مشيت عنده كيلقاه مزير، كيعطي لي هاد الفانيد، كيقول لي ديري لي 3 الحبات في النهار مده 5 ايام. كنتبعوا ليه ديما، نديرو ليه بحال كنديري الاكسجين. كيتسرحوا ليه العروق دغيا ديوري يتسرح الدري، كيولي لي بخير وعلى خير. انا ولفت فيه، كنديرو كرحمه الله. واحد النهار تزير يديتو عند الدكتور عادي الحومه، وريتو ليه قلت لي كنستعمل هذا بغيت باش يخرجوا باش نمشي نخوضو ليه. قال لي لا لا هذا عرفتي شنو هو؟ قلت له شنو هو سيدي؟ قال لي هذا كتقولوا لي نتوما بالفصحى العربيه لا لا دا راه بالدارجه عندكم راه دردك. قلت له ويلي على دردك، هذا ديال الحساسيه دكتور. قال لي هذا راه دردك لالا، راه كينفخ الوليدات، راه كيدير الماء في الركاب، يدير الماء في الري، يدير الماء قال لي في الضلوع، يدير الماء قال لي في حاجه كيفشل الدري قال لي ما كيخليش يقد يزيدو نيت بصح ولدي كيتحرك شويه كيعرق وينهج. وانا صادت عليه الراحه. كاين مرض وليت كنخوضو ليه بلا طبيب. حتى لهاديك النهار شد الدري كثروا عليه وكيفش ليه الحلاقم، كيفش الحلاقم، وكي نفس الوقت كيحيد الحساسيه ديال الصدر. كيخرجوه حتى هما للحلاقم، الا كانوا عندك الحلاقم وارمين كيعطوك انتيبيوتيك وكيعطوك هذا كيليق الوروميه ديال الحلاقم. ولكن بنادم ما يكثرش منه، حيت الله يحفظ كيدير شلل الكلاوي، كيولي بنادم كيعاني من الدياليز. والله الا واحد السيده سببها هذا، الله يرحمها ويوسع عليها، سببها هذا حق الله العظيم. قالت لك كتخوضو مسكينه، كانت تخوضو هي كانت تاخذ 20 ملغ، عندها مسكينه الضيقه وقالت كتصيب عليه الراحه، ولكن ضرب لها الكلاوي مسكينه، هذا ضرب لها الكلاوي. اللي كيدير من هذا ما يكترش منه، ما يكترش منه سيوا باش استشاره الطبيب. اذا كان كيعطيه لك الطبيب يا راه ما خاصكش تفوتي فيه شحال. انا راه بلا قياس ما نكذبش عليكم، بلا قياس، ولكن بلي عرفتو خايب حيدته، ما بقيتش كنعطيه لولدي، ما بقيتش كنعطيه ليه لولدي والو. واحد النهار تزير ديتو درت ليه الاكسجين وجدو. ماني انا قلت لها على حالتي نمشي نقتل ولدي. حيدوها اختي، عطاها لكم الطبيب مده 5 ايام، حيدي ما بقاش يعطي اكثر من 5 ايام. واللي عنده الحساسيه في النويفات وفي العينين، عنده العينين كياكلوه والنويفاتو ناشفين، ديما كيدير، ديما الدراري كيدير بحال هكا، راه كيحس بالنيوف وكيحرقوه، الخشم ديالو كيحرقو، ما كيرتاحش هو لما دار بحال هكا كيبقى يدير. وعويناتو كيبقى يرمشهم ويحكهم، كاين اللي كيحكهم وكاين اللي كيبقى يرمش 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 يرمش. كيحس بحال ولدي انا قال لي كنحس ماما بحال الرمل كيطيح لي في عينيا. وما خليت فين جريت بيه. واحد الدكتور قال لي راه ولف بحال هكاك، راه ولف كيدير بحال هكا. دكتور هذا اختصاصي، اختصاصي ديال الحنجره والانف. ديتو قلت لي انت دكتور فاتح لي جلود، هو محيد لي جلود وديتو رديتو عنده. قلت لي ها انت راه هاكي كيدير ها كيدير ها كيدير. قال زاد يضحك قال لي ولفها عاده، عندك مناش تخافيها عاده ولفها.
والدري جدو بحال بعمليه. تصوروا كل ساعه كيرمش عينو، ما كيرمشهمش نقولوا كل ساعه عيني مابقاوش بيزقوا ليه. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. الله يعمر ربي شافو صافي. اللي ديتو عنده خرجوا ليه الرابوس. الرابوس سميتو نازير وقيله نازير. تبعتو ليه والو. عطاوني شي واحد الرابوس تا هو كنصوت ليه بيه والو. تمشيت الاكادير ديتو عند الدكتور تا هو عادي الحومه عادي، ولكن شكروه ليا تبارك الله عنده تجربه. كي دخلتو عنده وريتو ليه قال لي فين ساكنه؟ قلت له ودي انا ساكنه في الداخله وجيت هنا ضيفه وجيت ندوز عندك. قال لي مرحبا بك. شد الدري وزنو مالو. قلت له ودي عنده النويفات كيدير لي بطريقه كما قلت ليه بحال هكايا والعينين ها تشتكي كيدير لي دكتور. قال لي كيخرج فيه سبحان الله العظيم بحال لا جالس معايا في الدار. الله يعز الطب بحالو حق الله العظيم الله يعزهم. قال لي كينوض فيه حبوب حمار في لحمه كينوض لي قال لي احمر كيبقى يحكو. قلت لي اي يا دكتور. كينوض لي في حجرو كيورم لي كينوض لي في عنقو في اي حاجه. قلت لي راه جميع الماكله ديال الحانوت حيدتها عليه ديال الدار كلشي قلت لي حيدتو عليه، ولكن قلت لي ما بغاش تفوتو. دركا قلت لي على النيوف وعلى هاد العينين بحال هكا قلت لي خفت ما عرفتش مناش. خرج لي هذا واحد السير اخر هذاك ما عقلتش على سميتو. هذاك استعملته ليه غير شهر، ولكن هذا هو اللي عليه العمده. هانتوما العيالات الامهات الخواتات هانتوما الوليدات اللي بحال ولدي انا هيا طوطو فين. قال لي ما عندوش الوقت المحدود زعما تقطعيه. اعطيه لولدك وقت ما جاتو قال لي بحال هكايا هادشي اعطيه يشرب عويشقه. كان عطاني هو مع الصباح عاشقه وعشيه عاشقه. قال لي بلي تحسي بالحاله تنزلت شوي عودي ديري ليه من الليل دركا انا كنغب سيمانه بلي كنشوفو رجعت لي الحساسيه ديال النويفاتو. الحمد لله العينين الحمد لله رجعت لي الحساسيه ديال النويفات. كيقعد لي يقعد ويدير كيبقاو يحرقوه. كنعطيه عويشقه مع الليل كالرحمه. قلت لها دكتور انا بعيده وكي عندي واش نقطعوا ولا ما نقطعوا؟ قال لي شوفي الولد راه بحال ولدي راه ما نقدرش نعطيه شي حاجه اللي عاد ضرو في صحيحته راه موليداتي هادو وربي شاهد عليا. قال لي وربي قال لي حاسبني. دي قال لي ستيرو استعملي لولدك وقت ما قال لي تحسي بيه تزير استعملي لولدك. قال لي عويشقه عطيها لي وها هو الرحمه. سكرينوها البنات وخليه عندكم اللي وليدها مريض الله يشافيه واللي عرفتوها عندها شي وليد مريض بارطاجوه معاها. الله يجازيكم بخير والله يجعل سيد ربي يعطيكم ما تمنيتو يا ربي في هذا النهار تاع اليوم. وهاي اخر وصفه لولدي اللي وليت كنستعمل ليه. عند ولدي الكحه ديك الناشفه. ولدي كحتو ناشفه كيبقى يكح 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 كيتسدوا ليا العروق ديال الريه كيتسدوا لي. خديت لي اختي داك يا ربي تسمح لي انا بغيت نصايب لكم الدواء سكينجبير. خديت عرقسوس مطحون. ها هو 4 اخوات قالوا لي ما كنفهموش ديك الهضره. عرقسوس البنات ها هو عرقسوس ها هو. كتجيبيه تمسحيه مزيان من الغبره من كلشي ودي طحنيه عند العطار. واللي عافاك طحنيه ليا ما يكونش من وراه البزار ولا سكينجبير ولا شحال. قولي بغيتو الدواء طلبي قولي بغيتو الدواء الله يجازيك بخير. انا راه وليت كنعرفو كنخدو مع واحد السيد مطحون من الشمه كتطلع لك الحلاوه ديال العرقسوس مع نغانغك حلوه ومع فمك. داكشي باش كنعرفو انايا كنخدو عندهم مطحون زوين. كنشد بحال هكا ها العسل الحر. عندك العسل تاع الليمون كان احسن. العسل تاع الليمون كان احسن. عندكش العسل الليمون رخيص. عسل الليمون والله لا رخيص، ولكن خذيها اختي يكون مزيان ماشي يقولوا لك عسل الليمون صافي تجيبي. قلديهم قولي ما بغيتو المرض بغيتو الوليد مريض ليا. راه كيولاو كيديروها السكر وشي لعيبه وكيقول لك هضره ديال الليمون دي. دوزيها اختي في الغربال بحال هكا في الصفايه ديال القهوه باش كيبقى داك التشحليف ديالو. عرفتو عرقسوس ايام بنادم بكري كان الوليدات يمشيوش كيشريو عرقسوس. تلقاي الوليد شاد عرقسوس كتلقايه يمص فيه يلعب بيه. دركا الولاد ولا يمشيو يشريو الحلوى يشريو مصاصه يشريو مسكه يشريو ديك الساعه كان عرقسوس والزريعه ولا القليه. كان الوليدات كاع ما كيتصابوا بزاف غا دركا تلقاي السبيطار عامره اللي فيها الكحه اللي عامره بالحلاقم. كل واحد واش فيه حمدنا ربي وشكرنا. راه باش كتعرفوه زين كي كتزيدوا تغربلوا فيه الحلاوه كتطلع لكم مع الحلق ديالكم. هانتوما اللي شاطر البنات شتوه هذا ها هو شتوه هادشي تحيدوه ترموه
هادشي باش ما يضرش الوليدات في المعايده ديالهم. بحال هكا تحركي. هانتي انا جايبه 5 دراهم، كملت 5 دراهم الاولى كملتها وقلتي جيب لي الفائده لوليدي عاد نشاركوا معاه، وهذه 5 دراهم الثانيه. والله يا البنات الله الرحمه كيرطب الكحه. بالنسبه للكبار يديروها، حتى الكبار ماشي مشكل، يضرب عاشقه لديك الصغيره يضربها وينعس. ومع الصباح تاني على الريق يقعد مده عاد يفطر، ماشي ياكل ويمشي يجري ياكل، يقعد اختي مده عاد يمشي ياكل، تسرح ليه نيت مع العريقات ديالو عاد يمشي ياكل. درتها ليه مع الحليب، درت ليه عرقسوس مع الحليب، الساعه ما وافقوش، ولكن وافقوا لي مع العسل الحر. الحمد لله الدريري ولا الصدير ديالو عامر، ما بقاش ديك الكحه الناشفه اللي كنت كنعطيه هذا افيبريد هذا الفانيد باش يرطب ليا ليه الكحه. الحمد لله اللهم لك الحمد. ما كتقصحوها ما كتجروه، كتخلوه على حساب الوليد باش يقدر يزعم لكم عليها. هو حلو العسل حلو. لا كلاه معلي الوليد ما يعاود ياكل فوق منه حتى حاجه، صافي ينعس ياكل ديك العويشقه الصغيره ماشي هذه العاشقه صغيره، ياكلها وينعس. واخا دير انا راه ولدي عنده 5 سنين، تقولوا العرقسوس راه واعر كيقوي المناعه راه زين. دخلوا بحثوا عليه في التليفون وشوفوا عرقسوس اش كيدير، عندكم مناش تخافوا. ها المعلقه ها هي اللي كنعطي لولدي بها، شتي هذه عويشقه عامره الصباح بلي كيفيق. في الاول ما كانش يبغيه ليا، صافي عداقو حيت كنت كنعطيه الخرقوم وعرقسوس والعسل. داك الخرقوم جا بحال مجهد، وليت حيدت ليه الخرقوم درت ليه غير عرقسوس والعسل الحر. صافي كنعطيه عاشقه مع الصباح وعاشقه مع الليل، ولا عاجبو صافي ولا كياكلو. ما بقاش كي زعما يجي يخيب ولا شي. هو كان راسو كيقول لي نوضي جيب لي دوايه. قلت الحلاوه. صافي البنات هو سالينا معاكم الوصفه اليوم. جربوا ورحموا لي غير الوالدين، ولو حال عرفتوا عندها شي وليدات مراد ولا اللي الكبار تا هما اللي كانوا مراد يستعملوها، راه زوينه دقه بطله اختي. الكحه الناشفه راه كترطب الكحه. اللي كبير راه كيعرف بلي كتجي الكحه كتعمر ليه، راه كيخوي صدرو كتولي تلوحي حاشاك هالوين من صدرك. وليدات صغار مساكن ما كيعرفوش، هي كتعمر لهم الكحه بعدا كتعمر لهم، ولكن كتمشي ليهم حاشاكم مع الكريشه ديالهم مع الخروج ديالهم كتعمر لهم الكحه. ما عندكم مناش تخافوا. هذيك الكحه الناشفه اللي خايبه ها نتوما، ها شفتوا ها نتوما ها درك راه جالس حدايا وكيشوف فيا وكيضحك. شافها كتصايب لي راح يتصايب ليها السبيره والله، وضربها كلاها تبارك الله كلاها. ودركا كنصايب لي هذه ثاني قدامكم، قلت نجربها ودارتها حتى الاخت ديالي حتى هي قلتها ليها دارتها حتى هي الاوليات ديالها. كل ساعه اختي غادي جايبين الدواء، كل ساعه اختي غادي جايبين السيروات ديال الكحه. ها هو اختي السيرو ديال الكحه عابين يدينا. تبعوا لوليداتكم والله يعمر ربي يجيب الشفاء والعفو من عنده الرحمه يا ربي. راه كترطب الكحه، راه بالتجربه، راه الدري كيولي كح ينوض مع الصباح ديك الكحه عامره كتبقاش كحتو ناشفه، يبقى الدري يكح حتى يتجيف كيتولي كحتو عاديه عامره. عندكم مناش تخافوا. نتمنى الشفاء والعفو لكم والمسلمين اجمعين يا ربي. وهذه هي الوصفه اللي كنا معكم اليوم درنا، نتمنى يا ربي تعجبكم وشاركوها مع المسلمين وديروا اشتراك. الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين. ديروا اشتراك وديروا جيم، الله يديركم قصر في الجنه يا ربي، الله يجعلها لكم في الميزان المقبول.